وانت ليش ما تصوم؟ وانت ياهو دازك علي؟ ما حد دازني، بس دا اقول لك ليش ما تصوم؟ اصوم او ما اصوم وانت ياهي مالتك، يلا امشي منا. هسه بس قول ليش ما تصوم وراح امشي منا. ولا كان وين بيا حيل اصوم بهالعمر؟ يعني بشبابك كنت تصوم؟ لا. ليش؟ ما كان اكو رمضان بذاك الوقت، هاي السوالف بعدين طلعت. ليش ما تقول كنت شيوعي ومنتهي بملذات الدنيا واتباع الشهوات؟ ولا كان على ابوك لا ابو الشهوات، بقد البعرور وتريد تحاسبني؟ جواسم اذا ما تمسح القنوات الدينية من التلفزيون الا كسر على روسكم. خوش؟ صار يابا صار، امسحهم ولا يهمك. ابو حمودي تعال ساعدني حتى نشيل الزوالي. ليش ما صار ساعة من فطرت، هسه بس اقوم من مكاني ازوعهن كلهن. بالنهار تقول صايم وبالليل تقول متنك، لعد شو وقت نشيل الزوالي ها؟ لا تشيليهن، خليهن ما ظل شيل الشتاء.